بدي روح. الو، ايه قول. لا يا ماشي، امتى جايين؟ عرفت القصة؟ ماشي فهمت. طيب ماشي خلاص bye. جاي ميرنا. الحمد لله. هي اللي طلبت انه تطلع. ايه بس وهي؟ اطمني، خليل خبرها لميرنا بكل القصة. منيح لكن انت خليك اليوم، انتبه لها، الدكان ما رح تفلس. ايه طيب. لكن خلينا نحضر شي أكلة، هلا بيوصلوا جوعانين. لا لا ما في داعي، لأنه رح يتغدوا ويجوا. ايه منيح لك. كيفك يا حلوة؟ تعي نلعب سوا. إيه؟ شو بدنا نلعب؟ طمامة. أنا وبابا كنا نلعبها على طول. لا لا بنلعب غيرها، شو رأيك نلعب لعبة الجيران؟ ايه. وينك يا جارة؟ هون. وصل ابنك؟ ايه ابني اجا. وشو جايب لك معه؟ خرز ولولو. اها، ولمين؟ الي وإلك. ولمين كمان؟ لمين؟ للقطة السوداء. للقطة السوداء. اها، والقطة وينها؟ وين القطة؟ هون ولا هون؟ هون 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 وينها؟ طلعت على الشجرة. لا هون. وين القطة وينها؟ شو رح تعملوا فيهم؟ بدنا ندوبهم ونصبهم من جديد. يعني بتعملوا لهم تجميل؟ ها؟ ممكن تقول لهم شغلوني؟ لبين ما يلتقطوا اللي سرقوا مصاريي، شو أعمل؟ ما إلي حدا، مجبور. ما إلي حدا باسطنبول. هن بحاجة لعمال. شكرا يا أخي، الله يوفقك. نامت؟ نامت. حبيبتي. كيفك أمي؟ أهلا وسهلا. أهلا. أهلا وسهلا. اشتقت لك تيتي. الحمد لله على السلامة. بابا بالدكان؟ ايه بالدكان، لما عرفت انكم جايين خبرته فورا. وين الصغيرة؟ هلا زاهر نيمها. وين؟ بالغرفة. يا مسكينة والله حرام.